يتقدم الآن شيخ القراء فضيلة الشيخ الأستاذ القارئ عمرو الدماريسي، فليتفضل مشكورا ومأجورا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. ما شاء الله. وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. إنه هو العليم الحكيم. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي كنا فيها. وإنا لصادقون. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. وإنا
وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. سبحان الله. فلما دخلوا
فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله تكبير يعني قرآن ما شاء الله. سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى ما شاء الله. ما شاء الله. إن
من تزكي وذكر اسم ربه فصلي قد أفلح من تزكي قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ